السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم؟ وحشتوني قوي قوي قوي. يا رب تكونوا كلكم بخير. النهارده انا كنت متردده والله اللي انا اقول لكم على الموضوع ده ولا لا، بس قلت ايه، بما ان في ناس كتير قوي والله بتعتقد في الموضوع ده، والموضوع حقيقي بتاع السحر والشعوذه وبتاع الشيوخ والحاجات دي. فانا قلت اقول لكم بقى تجربتي على اللي حصل معايا وكده. انتوا طبعا عارفين انا اتجوزت متاخر على سن ال 36 ونص. فقبل ال 36 ونص ده انا اكيد عديت على مراحل كتيره من العذابات والحاجات دي كلها. فكانت على طول والدتي امي طبعا ربنا يخليها لي يا رب، على طول تقولي روحي عند فلان علشان خاطر يفكلك العمل، روحي عند فلان علشان خاطر انتي معمول لك سحر والحاجات دي. ده فلانه راحت عند فلان وراح فكلها السحر اللي كان معمول لها في بطن بطه. والحاجات دي كلها فانا والله ما كنتش بسمع يعني الكلام. انا عارفه، بس انا مين اللي ممكن يعني يأذيني وكده، علشان مين يعني اللي ممكن يأذيني ويعمل حركه زي كده. فما كنتش بصراحه بعتقد في الموضوع ده. بعد الحاحات بقى ف... فقلت طيب ماشي خلاص. ماشي. طيب يا ستي شوفي الشيخ اللي انت عايزه تجيبيه ونشوفه كده. فراحت جابت واحد شيخ معروف بيفك الاعمال والحاجات دي والسحر خصوصا الناس المتجوزين جديد والحاجات دي كلها. فراح الشيخ جه بقى بيتنا وكده وشافني، وقال بره بالمره برضو يشوف يعني اخويا واختي والكلام ده. وبصراحه ما كانش بياخد فلوس. فراح قال لهم ايه، قال لهم بصوا، ابنك يا حاجه عنده بسم الله الرحمن الرحيم، وبنتك الوسطانيه عندها بسم الله الرحمن الرحيم. العقله اللي فيهم بنتك الكبيره. انت يا شيخ اللي انت بتقوله ده، احنا جايبينك علشان خاطر تقول البنت الكبيره عاقله والعيال الاتنين عليهم عفاريت. طب ايه؟ وامي يا لهوي زعلانه طبعا، ازاي ما ينفعش والكلام ده كله. بس بيني وبينكم يعني هو برضو. وبعد كده يعني بدأت ان انا اروح جلسات قرآن ومش عارفة ايه مع الشيخ ده. وبس بيني وبينكم حسيت اللي هو يعني انسان مش سليم، وحسيت اللي هو يعني متحرش. فانا قلت طب انا على ايه؟ انا اصلا مجبوره على الموضوع ده عشان خاطر بس ارضيهم، وقلت يمكن يكون حد معمول لي حاجه او كده. فبعدت طبعا عن الحكايه دي خالص وكده. التانية بقى، انا برضو والدتي كل ما واحدة كل صحباتها في المنطقة يقولوا لها ده فلانة بنتي راحت عند الشيخ، وبعد كده راحت عند الشيخ راح فكر لها العمل وراحت اتجوزت. امي بقى تتنكد، امي بقى بتنكد وتنكد عليا وبابا الله يرحمه والكلام ده كله. فقلت لهم يا جماعة طب ايه يعني، هو راحت للشيخ فكلها العمل؟ طيب يا ستي يلا ماشي. وانا كنت بسمع الكلام بعد سنين، يعني مش كنت بسمع الكلام مثلا ما يقول لي الكلمتين دول، لا ده بعد اقناع سنين سنين سنين. فقلت طيب ماشي، اجيب واحد شيخ وكده. راح جاب واحد شيخ تاني في المنطقة عندنا، ده يعني انا اعرفه اصلا. قال لا انا ما بروحش عند بيوت حد والكلام ده كله، بس انا اعرف واحد بيعالج ويروح ما شاء الله عليه ما شاء الله عليه. بيروح عند البيوت والحاجات دي كلها، يقرا للناس اللي عندها بناتها عندها يعني عندهم مثلا بنت مكبوسه او بنت متشهره. ايوه عارفين البنت المتشهره دي. او بنت لسه ما اتجوزتش او واحد مثلا او مثلا واحد معمول له عمل، واحده معمول لها عمل. فهو مشهور الحكايه دي. فقلت ايه ده ما شاء الله، ده هو تبع الشيخ اللي انا اعرفه، ده اكيد ده بركه، اكيد ده بركه بقى مش هياخد مننا فلوس والحاجات دي كلها. راح ويقرا قران والكلام ده. قلت يا ما شاء الله ما شاء الله، وبيقرا بالرقى الشرعيه والحاجات دي كلها. وفاجئ بقى ومشي. بعد كده افاجئ بالشيخ اللي انا اعرفه بيقول ايه ده، انتوا ما اديتلهوش فلوس ليه؟ ايه ايه صاحبتي الانتيم اجنبيه وكده، وانتوا عارفين بقى اجنبيه وايه اجنبيه يعني ما شاء الله عليها يعني طول بعرض بجمال، موديل زي ما بيقولوا كده 184 او 185.
ف... فهي كانت قاعده في الوقت ده في المقطم لوحدها، كان لما كانت قاعده في مصر. فقالت ايه، قالت هي برضو بيحصل لها حاجات وبتتخيل لها حاجات، وهي حاسه برضو ان في حاجه مش طبيعيه عندها، وان هي فيها حاجات بتتحقق ومش ايه، خيالات بقى، خيالات. فقلنا ايه، خلاص ده انت جيتي يا حبيبه قلبي على الجرح ده. امي كانت بتقول طنط ام احمد بنتها اتجوزت، واول ما راحت عند الشيخ ده فك النحس. فقلت ماشي. كنا بقى نروح الشيخ، قالوا عليه ايه ده مشهور قوي ايه في البساتين، ومشهور في مصر الجديد، في مصر القديمه والبساتين والحاجات ده كله. فصاحبتي اول ما احنا رحنا عند البساتين او مصر القديمه، لقينا كل التكاتك عارفينه ما شاء الله، المنطقه كلها عارفاه، لقينا كل التكاتك عارفينه والكلام ده كله. اول ما دخلنا في الشارع لقينا ما شاء الله ناس اعلى مستويات، ناس اغنياء وناس ويعني وبنات ما شاء الله عليهم خريجين جامعات وخريجين لغات وطب وهندسه والحاجات دي كلها، وايه وجايين لنفس السبب، لنفس السبب، كلهم لنفس السبب. ولقينا اول ما طلعت لقينا كل الناس عماله تبص لنا، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، ده الشيخ كبير، ده جاي له من البلاد بره، جاي له من البلاد بره. شوفي الست الاجنبيه اهي جايه، ده مشهور. وهم بيحكوا ويتكلموا طبعا شايفين واحده اجنبيه داخله وكده والكلام ده. فايه فرحانين قوي وطالعين من عنده، الف سلام عليك يا ابني، وكأن ابنها طالع من عند الدكتور، ويقولوا كلهم الدكتور. طب ايه اول ما احنا دخلنا، احنا اصلا عرفنا ان الشيخ مش موجود وان هما المساعدين بتوعه هما الموجودين والكلام ده. اول ما دخلت لقيت واحد لابس جلابيه زي اللي بيلبسوها الفرق بتاعت الفرق زي الفرق الشعبيه واللمه الشعبيه، يعني باين عليه اللي هو لبس الشغل. وواحد تاني لابس خواتم جته باين عليه بلطجي، والتالت مش عارفه مش فاكراه، او هما 2 أو 3 برضو وكده مش فاكراهم. فاول ما دخلنا تنحوا كلهم في صاحبتي، كلهم يعني شباب، كلهم في شباب. وانا كنت داخله على الفيسبوك بتاع الراجل ده، لقيته اللي هو الشيخ ده، وقريت عنه، لقيت ان عليه شويه قضايا نصب والحاجات دي كلها برضو، وكلام، ولقيته لابس بدله ومحترم ومع عربيه والحاجات دي كلها، ولبس الشغل، لبس الشغل. طب يبصوا لصاحبتي كده ويكلموها، وانا قاعده في الركن البعيد الهادي، محدش معبر اهلي. طيب وايه بقى، والشيخ وده يوريها الفيسبوك بتاعه، وده عنده صحبات من المانيا، مقدم مع بنات من المانيا، والتاني مش عارفه بيديها رقم والحاجات دي كلها. والحاجات دي هي طبعا قالت لهم ايه، قالت لهم هي عندها ايه والحاجات دي كلها. هم عارفين مش هيعرفوا يضحكوا على واحده اجنبيه ولا عملوها على الحركه السوداء اللي عملوها فيا، مش هتسكت لهم، مش هتسكت لهم. ففهموا اللي هي فاهمه، واخدين بالكم، هي فهموا اللي فاهمه، مش هيعرفوا يلعبوا معاها، مش هيعرفوا يقولوا لها انت عليكي بسم الله الرحمن الرحيم، او عليكي مش عارفه ايه. قالوا لها بس مش عارفه تعملي بخور والحاجات دي كلها والكلام ده كله. فجم عندي بقى، جم عندنا، رحت لقيت كده مره واحده، ما انا برضو مستغربه الناس اللي بتخرج ديت وكانها في حال غير الحال، وطالعه من عنده ايه اللي بيحصل لها. طب ايه، رحت لقيت بقى ايه، فجاه كده مسك شال ابيض او شال وحطه على رقبه العبده لله. وبعد كده ما حسيتش باي حاجه في الدنيا، يعني انا لو كنت لوحدي كان ممكن لا قدر الله ممكن يحصل لي حاجه، يعني اعدام يا جماعه، اعدام. عارفين يدوسوا فين، عارفين بيعملوا ايه، ولا تقولي لي تنويم مغناطيسي، ولا تقولي لي مش عارفه مين. الناس دي عارفه بتضغط فين بالظبط، مش بيتعاملوا مع واحده غبيه او ناس اغبياء. فقلت اصلا التكنيك التنويم المغناطيسي ده ليه ناس وليه دكاتره والحاجات دي كلها، ما ينفعش نروح عند الناس دي. بعد كده فقت بعديها بشويه، الحمد لله الحمد لله ان صاحبتي كانت موجوده. بعد كده فقت بعد كده بشويه، لقيت ان ايه ما حسيتش باي حاجه، وقلت صحيح. قالوا لي في حاجات طلع كانت ماشيه فوقيكي واحنا طلعناها ف طيب ماشي تمام، ولحد هنا ومدين تذكره بقى ان هو كله لوجه الله والحاجات دي كلها. انا قلت ما شاء الله عليهم، وجه الله ما شاء الله، يعني هم هيخنقوا الواحد كده لوجه الله.
وعاملين السبوبه دي لوجه الله، لوجه الله. طيب اتاري هما بيقولوا ايه الوجه الله ده في الدكان اللي تحتيهم تحت. ما هو كل الوجه الله ده اكيد عنده، اي حد من الناس اللي زي كده بيكون عندهم دكان محل بيبيعوا عطور والحاجات دي. بس شهاده بالله البخور بتاعهم اصلي وريحته حلو. ف... فيعني فانا قلت لها بصي انا استحاله انا اسمع كلامك تاني ابدا ابدا، انا رحت علشانك. فيعني يا فرانس يعني الموضوع كان بالنسبه لي مخيف جدا بصراحه، وانا مش قررتش تاني. خرجت من عند الناس دي ورجعت وانا حالفه ان انا ما اقربش ناحيه السكك دي ابدا. ايه ده يا جماعه، ايه ده؟ فخفت طبعا. ايه اللي بيعملوه ده، ايه اللي بيعملوه ده؟ اكلمكم على موضوع السحر والشعوذه والاعمال وكده. معلش جه يعني كنت انا اصلا كنت نازله، فقلت اكلمكم في الموضوع ده. فانا دلوقتي في نص الخروجه قلت اكمل لكم الموضوع. بالنسبه بقى للسحر والشعوذه، بما اني مصريه مقيمه في تركيا وكده، فهل الاتراك بيؤمنوا بالحاجات ديت وبيؤمنوا بالاعمال وبيؤمنوا ان واحده مثلا عامله لواحده كذا، واحد عامل لواحد كذا؟ ايوه يا جماعه، ايوه يا اصدقائي، ايوه يا فرانس، وانا شفت الموضوع ده بعيني. شفت ناس يعني مش واحده بس، يعني بيرموا الحاجات اللي عايزين يرموها ديت في البحيره وكاتبين اسماء والحاجات دي. ربنا يكفينا الشر. ف فيعني في كتير قوي، وخصوصا كمان المناطق اللي هي بتاعت الاناضول، والمناطق اللي هي اللي في الوسط تركيا دي مشهور قوي بالموضوع ده. يعني انتوا عارفين قبل كده، يعني انتوا عارفين طبعا تجار الشنط والناس اللي هي بتاخد مثلا تقول لك انتوا عارفين اسعار التذاكر احيانا بتكون غاليه، فبيقول لك انا هاخد حاجه، يعني انا هاخد مقابل الوزن هتدفعي لي تذكره لمصر مثلا ذهاب وعوده او ذهاب بس. ففي بقى بنات وفي رجاله بتاخد وزن مقابل تذكره السفر، ما يعرفوش بقى اللي فيها. ففي ناس برضو بتاخد من جنسيات تانية. واحد او واحده خدت من واحده تركيه، خدت من واحده تركيه وكده، فعلى اساس هتسلمها حاجه في مصر. وهي يعني في ناس امينه، يعني لو حاجه يعني صغيره كده وحاجه مثلا مزروقه في ناحيه كده او ناحيه كده ممكن ما تبانش. في مصايب حصلت بسبب موضوع تجار الشنط ده. فبعد ما وصلت مصر، وبتفتح علشان تسلم الحاجه، لقت في وسط الحاجه كده عمل. فاكيد يعني فالموضوع بقى بتاع الدجل والشعوذه والحاجات دي كله دخل على بعضه. فخلاني افتكر ايه اللي حصل يعني في حياتي وكده. واكيد يا اصدقائي، اكيد برضو الاصدقاء وحبايبنا وحبيباتنا اللي هم اللي عندهم مثلا مشاكل وعندهم حاجات كده، اكيد بيقولوا لهم روحوا عند الشيخ فلان، وروحوا عند الشيخ علان، وروحوا عند ايه وروحوا عند ايه وروحوا عند ايه. يعني اختكم يعني اتعرضت كتير قوي للموضوع ده، مش 3 ولا 4، لا ده كتير قوي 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 موضوع المشايخ والحاجات دي. وفي الاخر والله ولا ليها علاقه بالمشايخ ولا ليها علاقه باي حاجه. وحياه ربنا كل شيء نصيب يا اصدقائي. ولا تقولي لي محطوطين، ولا تقولي لي محطوطين في الزعرورة بتاعت الوزة، ولا تقولي لي محطوطة في بطن كلب. لكن الناس المؤذية بيني وبينكم، الناس عايزة اللي بتأذي الناس وكده مؤذية في بجد. لكن في الأول وفي الآخر لا يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. وأنا متشكرة جدا على كل حاجة، وعلى يعني على حبكم ودعمكم، وإلى اللقاء إن شاء الله جديد أكون راضية عنه وتكونوا راضيين عنه بإذن الله يا فريندز. باي باي.